والجزائري الحلم ديالو في الحياة هو يكلاشي مغربي، بحال يعني حقق شي انجاز كبير. ولاش انا كنرد عليهم؟ جبد مغربي راه يدخلك الدولار. سيروا كونوا تمرقوا صاحبي، سيروا كونوا تمرقوا، حنا راه مكيسين عليكم. سلام الله عليكم الاخوان، نهار جديد، فيديو جديد. الموضوع ديالنا اليوم هو كيعيشوا معنا بعض الانواع ديال البشر، يعني محساده وقلبهم فيه الشر وفيه الحسد. الموضوع ديالنا اليوم هو الجزائري مني كيبغي يترزق على الله كينوض كيجبد مغربي، كيقول لك غنجبد مغربي باش نترزق على الله ويدخلني الدولار وندبر انا على راسي. حيت علاش؟ حيت حنا الحمد لله عندنا جالية كبيرة في اوروبا. هاد الجالية المغربية اللي تحياتي لهم من القلب خالص، مني كيشوفوا شي موضوع للمغرب كلهم يعني كيتبعوا هذاك الشيء وكينوضوا كينتقدوا هذاك الشيء. الجزائري اش كيقول لك؟ كيقول لك راه عندهم جالية كبيرة في اوروبا، غندوي على مغربي ولا غنهز شي فيديو ديال شي مغربي وغنبدا داوي عليه. الا ما لقاو ما يديروا كينوضوا يهضروا على مورو، يهزوا الفيديوهات ديالو ولا داك الراب ديالو ويبداو زعما يبغوا يخسروا داك الراب ديالو. مثلا كيقول لك باش يدخلني الدولار وندبرت انا على شي فيزا ونمشي لفرنسا نشوف الجماجيم ديال جدودي، حيت هما واقع على ما بان ليا انا على حساب الفيديوهات اللي كيروجوا بزاف كنشوف بانه كاين بعض الانواع كيمشيو لفرنسا دايرين واحد الجماجيم في البيترينات، هما كيمشيو كيتصوروا معاهم وكيزوروهم. واش بصح هادوك ديال جدودهم؟ لا، ما حساب العلم ديالي انا واللي عارف، يعني الفيديوهات اللي كنشوف كيقولوا بانهم هادوك جدود الجزائر ولا ما عرفت كانوا كيحاربوا في الاستعمار ولا الله اعلم. المهم هادوك الناس الله يرحمهم حنا ما غنهضروش عليهم. المهم كيقول لك الجزائري باش نمشي نزور جدودي على ظهر المغاربة، حيت المغاربة الا شاهدوك من المغرب ولا المغاربة اللي في اوروبا شاهدوك كيدخلك الدولار ديال بصح. حنا الحمد لله جدودنا راه باينين، جدودنا هما الملوك، جدنا والاب ديالنا الروحي هو الملك الراحل محمد الخامس رحمه الله، والاب ديالنا الروحي الملك الراحل الحسن الثاني رحمه الله، والاب ديالنا الروحي واحسن ملك في العالم هو جلالة الملك محمد السادس ناصره الله. والله ينصر الأسرة العلوية، والله ينصر ولي العهد الأمير مولاي الحسن، والله ينصر الأمير مولاي رشيد، الله ينصرهم والله يبارك لهم في عمرهم والله يخلي لهم صحيحتهم. يعني المغرب عريق وعنده تاريخ، لهذا الجزائري كنوصل ليه واحد الرسالة: سيروا راه حنا لحناكم ب50 سنة. والجزائري الحلم ديالو في الحياة هو يكلاشي مغربي، بحال يعني حقق شي انجاز كبير. ولاش انا كنرد عليهم؟ وشنو اللي مخليني كنرد عليهم؟ هو مؤخرا شفت واحد المغنية جزائرية كتغني في واحد الدولة، مهم كتغني ولابسه شي لبس ماشي تلهيه ومشوهه راسها ومشوهه ببلادها، هما اش غينوضوا يديروا ليها؟ والمشكلة باش مشوهة بلادها هي شاده الشعار ديال بلادها، والناس شافوها على الهواء مباشرة. هما شنو غيديروا ليها؟ غينوضوا غيحيدوا داك الشعار ديالهم وغيبغوا يردوها مغربية صحة. علاش قلت لكم انا الجزائري الحلم ديالو يكلاشي مغربي ويترزق على ظهر مغربي، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاد الناس راه ما كيمرقوش، اقسم لكم بالله العلي العظيم. حنا ماشي ضدهم، حنا واحد الشعب مغربي اللي الحمد لله شعب مسالم والقلب ديالو بيض، والشعب جندي مجند وراء جلالة الملك ديالو وكيحب بلادو، والحمد لله. بزاف ديال الحوايج كيدوروا في مواقع التواصل الاجتماعي، حنا ما بيننا وبينهم الخير والاحسان. الناس كيفبركوا داكشي. وكينشروه. يعني الجزائر ما بينه وبينهم الخير والاحسان، ولكن ملي كيفبركوا داك الشيء وكينشروه كنرد عليهم. يعني الجزائري الا بغى يترزق على الله، ولا بغى ياكل الخبيز، ولا بغى يمشي يريح في القهوه، خاصو يدير الادسنس ولا يدير الفيسبوك ولا يطلق live في التيك توك باش يصيفطوا ليه الناس الهدايا ويجبد مغربي ويكلاشي مغربي ويدوي على المغرب. هو راه مضروبة في موته ساكته ونايض داوي على المغرب. المغرب اللي عنده الاسرة العلوية الملكية ودولة ملكية، دولة ملكية شريفه، الملك مهلي في الشعب ديالو، الشعب ما خاصو حتى خير. وهاد الناس ما عندهم تجريه ونايضين يفبركوا في دوك الصوار ويفبركوا في داك الشيء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والرد ديالي أنا في هذا الفيديو كامل هو الجزائري الحلم ديالو كلاشي مغربي، والجزائري كيترزق الله على ظهر مغربي. صافي، يا اما يطلق live، يا اما يدير الادسنس، يا اما الفيسبوك. اما حنا المغاربة الحمد لله راه جنود مجندين وراء جلاله الملك، والله ينصر جلاله الملك، والله ينصر الاسرة العلوية الشريفة. وبلادنا ليحه بزاف ديال الدول ب50 سنه. بلادنا كيف ما تقول في اوروبا كاينه امريكا، في افريقيا والدول العربية كاين المغرب، يعني في العالم كامل كاين المغرب وامريكا فقط. ما كاين لا جزائر لا هادي لا يديك لا يخليك لا والو. لهذا حنا كنبقاو احسن شعب واحسن دولة، وعندنا احسن ملك في العالم، وعندنا احسن اسره علويه، وعندنا احسن امن واحسن درك، وعندنا احسن قوات ملكية المسلحه. تحياتي لهاد الناس جميعا، والله ينصر سيدنا الحبيب، والله يطولنا في عمره، والله يخليه لينا. كنعيشوا مع الملك ديالنا احسن لحظات حيت كنحبوه في الله، والحب كيجي مع الله سبحانه وتعالى. الملك ديالنا الله يعمرها دار ومهلي فينا وما مخسر لينا والو، وعندنا القانون الحمد لله في البلاد. لهذا بزاف ديال الناس حنا واحلين ليهم هنا. علاش بنادم تيجبدنا؟ حنا ما كنجبدو حتى واحد، ولكن منين جبدنا شي واحد غنجبدوه حنا كرواد ولا كصناع محتوى. حتى حنا المغاربة صناع محتوى، حنا ما كتهمنا لا فلوس لا حتى حاجة من هادشي ديال المحتوى. اللي كيهمنا هو كندافعوا على الناس اللي كنحبوهم وكندافعوا على الوطن ديالنا. والحمد لله الجالية المغربية اللي خارج ارض الوطن شريفه عفيفه، الله يسهل عليهم، ناس شرفاء، الله يسهل عليهم جميعا. الجالية المغربية اللي خارج ارض الوطن، هادوك الصوار ولا داكشي كامل مفبراك، وكامل الناس كيحيدوا الشعارات ديولهم وكيديروا الشعار ديالنا. راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وبقاو حاضينا تتسطاو وتسدوا الطريق. راه حنا احسن شعب في العالم واول شعب افريقي، واحسن شعب افريقي هو الشعب المغربي. راه سالينا بلا ما تعيروا راسكم. عرفتي حنا فين كنعيشوا؟ راه كنعيشوا في واحد الدولة يا سلام يا سلام يا سلام. ها العروبية ديولها، البادية ديال المغرب تحير فيها انت. البادية ديال المغرب مدينة ما عندكمش بحال البادية ديالنا. البادية ديالنا حنا حسن من مدينة عندكم نتوما في شي دولة اخرى، ديروها في بالكم. راه حنا ها البوادي ديال المغرب اللي هما العروبيه، وعرفتي فين واصلين صاحبي؟ راه واصلين لشي حوايج ويضرك راسك انت، والله تيضرك راسك. وبقاو مقابلين الشعب الجزائري تتسطاو. وسيروا صاحبي، اللي بغى يترزق الله كيجي كلاشي مغربي. وحنا راه ديما شعارنا هو الله الوطن الملك. وهنا راه كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف وتكون فيه رسالة قوية لهذا الشعب الميكروب اللي كينوض يفبرك بزاف ديال الحوايج وكيهضر علينا حنا الشعب. بزاف عليكم، والله ينصر سيدنا جلالة الملك محمد السادس. وتحياتي للجالية المغربية اللي خارج أرض الوطن، وتحياتي للشعب المغربي واحد واحد من طنجة حتى للقويرة. وهنا راه غنقول لكم تلاقاو في شي فيديو جديد، والسلام عليكم.